اهلا الزينات، كي دايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم جيت بخبار زوينة تعجبكم بزاف بزاف. كما كتشوفوني هازه هاد الكارطه في يدي. البنات اليوم كما كتشوفوا في العنوان، اليوم جيت اختي جبت لكم واحد الخبيرة زوينة. كتعرفوا انا من شحال هادي وانا كنتسنى، بصراحة فرحت بزاف وقلت حتى انا نشارك معكم الفرحة ديالي. فرحت بالكارطه ديال 10 سنين، عطاوني كارطه ديال 10 سنين. الحمد لله. شحال وانا كنتسنى، شحال وانا كنعاني معاناة، لانني اختكم كسوله في الامتحانات ما كننجحش. هاد الكارطه هادي كما كتعرفوا نهضر على الناس اللي مرضين، كتكون عندهم مرض، اي مرض هما هنايا كيسميوه اعاقه، فهمتوا؟ انا عندي فشل كلوي. كتمشي تدفعي ال demande، من بعد كتدي واحد الورقة ديال الطبيب كيعطيها لك، كتمشي تديها لل préfecture كيوافقوا لك عليها بانك راكي مريضه، ما غتقدريش دوزي داك الامتحان ديال A2 ولا B1 ولا. المهم هذا الامتحان هذا ملي مشيت عطاوني في la mairie. المهم البنات بقاو معايا حتى الاخر باش نكمل لكم كيفاش دوزت الامتحان، كيفاش اسئلة اللي هما بساطين وما يطيحوش على البال. المهم نبداو. كما كتعرفوا انا شحال وانا هنايا في فرنسا، وشحال بصراحة كندوز امتحانات راسي ثقيل ما نجحتش فيهم. هاد المرة هادي دفعت الطلب ديالي وبقيت كنتسنى وقلت ما عرفتش واش غيعطيوني 10 سنين، ما غيعطيونيش. بقيت جالسة يعني مع راسي كنقول وانا وقع لي واحد المشكل، بعدا كاينه نسيت المشكل ما عاودتش لكم. انا جالسة بلا كارطه عام وانا جالسة بلا كارطه، لحقاش دفعتها في واحد المدينة اخرى فين كانت فاطمة زهره اختي، كنت تما حداها ساكنة، دفعت تما. سبحان الله العظيم، الحاجة لا تعطلات لكم ولا تاخرت ولا وقع فيها شي حاجة الا وفيها خير. انا عام وانا جالسة تما الكارطه ديالي تما دفعت demande، صيفطوا لي واحد الورقة قال لك domicile، انا ما شفتهاش في الايميل. من بعد بقيت كنتسنى حتى récépissé. المهم سالا لي ال récépissé، كنت صيفط لهم قالوا لي صافي اجي تدير récépissé ديالك. ملي مشيت لعندهم لقيت واحد خيتي فيها خير، يا راه فيها خير ليا. لقيت واحد خيتي قالت لي انت ما بقيتيش ساكنة هنايا، وليتي محسبه على ديك المدينة فين ساكنة، سيري صايبه ما نعطيوكش récépissé. ما نكذبش عليكم طلع لي واحد الدم، لانني خاصني تنفكر باش غنمشي للمغرب، فهمتي. المهم طلع لي الدم بزاف ما نكذبش عليكم، لحقاش مده عام وانا دافعه، في النهاية الاخر يقولوا لي ما عندكش الحق تدفعي في هذه المدينة. المهم تسمحوا لي بنات كنتفوه، جيت من الحصة عيانه، واخا عيانه قلت نشارك معاكم هذا الفيديو هذا ونعطيكم بعض النصائح الناس اللي مرض بحالي او اي مرض، اي نوع ديال المرض هنايا. المهم ما تنساونيش في les commentaires، في les likes، le partage، فضلا ليس امرا، اشتراك في la chaîne ديالي. كيفات ليا بغيت نقول لكم. المهم مرحبا بالناس القدام، مرحبا بالناس الجداد، شكرا على الفيديو، على les likes، شكرا لكم على المشاهدة، شكرا كما كتدعموني، الله يدعمكم، الله يخليكم صحيحتكم. المهم كما كتعرفوا قلت لكم كنت دايرة هاتم، من بعد ما مشيت لعندهم ورفضوا داكشي طلع لي الدم، جيت مقلقة كنقول مني غنبدا، صعيب عليا باش نبدا عاوتاني من جديد في هذه المدينة. المهم زيت ورقية كان بحال الاثنين، زيت ورقية مشيت لعندهم، حبست باش زيت ورقية ومشيت لعندهم. مشيت دفعت لهم ال demande، شديت ticket غير باش قلت لهم شنو وقع لي وشنو وقع ليا، قالوا لي حنا ما عندنا ما نديرو لك، وانتي دفعتي في هذيك البلاصة كخصك تبقاي في ديك البلاصة. قلت لهم انا ساكنة دابا هنايا، قالوا لي حنا ما عندنا ما نديرو لك. جيت انا قلت لهم خص تعرفوا انا راني مريضه وعندي فشل كلوي، تندير ال dialyse، ما عنديش كندير، انا عيانه نبقى غادا شاده الطريق راه ساعة المكانة. صافي بقيت فيهم، عطاوني كرسي داك النهار كلشي، فرحت. المهم استقبلوني استقبال زوين، صافي عطاوني récépissé داك النهار. من بعد قالوا لي سيري اجي انت وراجلك جيبي لنا ال dossier دفعيه نهار فلاني. المهم الحمد لله، حيت راه ما كاينش يعطيوني، راه مده عام نجلس عام اخر، على حقاش والمشكل اللي عندي هو انني عام د ال retard. شي عام د ال retard راه صعيب باش تجلسي بلا وراق، علاش ما دافعاش الوراق؟ وانا وقع لي المشكل في هذيك البلاصة. المهم كتفوى عليكم فيها النعاس. المهم من بعد دفعت، صافي دفعت ورقات ديالي انا وراجلي وكلشي، تنتسنى كنتسنى اختكم، تنتسنى على ود يصيفطوا ليا باش ندير الامتحان. دوزت A2 اللي هو غندوزو غير l'oral، normalement كدوزيه l'oral والسمع، وكدوز تقدر دوزيه بالفلوس. كنت سبق لي دوزتو ب 100 الاورو، 20,000 ريال مغربية، دوزت هاد الامتحان هذا. المهم بقيت كنتسنى تصيفطوا ليا لبرا للدار، ايوا لا جيت ديري امتحان في la mairie. قلت هنايا اختكم هاي هاي هاي. من حق البنات ما تخافوش، بصراحة ما تخافوش، لان الاسئلة ما كيتغيروش. انا نقول لكم الاسئلة ما كيتغيروش، يعني اسئلة بساطين. اولا سولوني مثلا على الدراري شحال في l'âge، واش obligatoire يدخل على 3 سنين؟ قلت لهم اياه على 3 سنين عنده الحق يدخل. اش من باش يخرج في حالاته، واش obligé obligatoire يجلس يقرا من بعد 16 عام، واش عنده الحق يخرج، عنده droit؟ قلت لهم ايه عنده الحق يخرج ويدير formation ولا يدير حياته ولا اي حاجة داخلين في la loi. ومن بعد شكون la chanson ديال فرنسا Marseillaise، واش الحق الراجل عنده الحق يتزوج عليك؟ طبيعة الحال لا ما عندوش. المراة عندها الحق permis، فهمتي، pour conduire. قلت لهم oui معلوم عندها طبيعة الحال. المهم اسئلة اللي هما بساطين ما فيهمش المشاكل، فهمتوا؟ يعني اسئلة اللي ما فيهمش المشاكل وفيهم اللي ماشي معرقلين ولا. انا كنهضر هما اسئلة ما كيتبدلوش، ولكن الناس اللي هما مرادين كيديروا معاهم شو بغيت نقول لكم، ما كيعطيوهمش الصعوبات، كيصعبوش معاهم، ما كيبقاوش هذاك الشيء ديال الهضرة يعني ويعطيوك ديال الشفوي وكتابي، لا لا ما كيعطيوكش هادشي، كيعطيوك غير اسئلة بساطين وهذا صافي. واحد 5 دقائق ما كاملينش كتخرجي بحالاتك. المهم انا فرحانه، داكشي علاش اليوم جيت باش نشارك معكم، باش نقول للناس اللي هما بحالي حتى هما عندهم اعذار مرض ولا داكشي، كتدفع عندك حقوقك، عندك الحق باش تمشي وما تدوزش داك الامتحان الصعيب. عندك الحق تطلب تمشي لل médecin traitant ولا ال médecin ديالك اللي متبعة معاه، تتقول له يدير لك واحد الورقه، واحد la lettre recommandée باش تديها لل préfecture وباش يدوزوك نيشان ال A2 مثلا او لا B1 ولا B2، سمحوا لي، باش دوزي ليهم نيشان. دابا ان شاء الله باذن الله غادي ندفع la nationalité ديالي، من بعد عاوتاني نقول لكم شنو كاين في la nationalité، كيفاش غادي ندير نجمع وندير ال demande ديالي ان شاء الله باذن الله. المهم la carte ديالي هي هذه ديال 10 سنين كما كتشوفوا، فرحانة بزاف بزاف. داكشي علاش جيت نشارك معكم الفرحة ديالي. نتمنىكم تدخلوا عندي la chaîne ديالي، ما تنساوش les likes البنات و bisous. ان شاء الله فيديو جديد عاوتاني نكون مواضيع اخرى ديال الشرح ديال، وصراحة ما عارفاش مازال ما دايرة واش غندفع tout de suite la nationalité اولا غنزيد نتسنى واحد شويه. المهم الى اللقاء.